صباحكم بالخير. والآن نقدم لكم عين المكان، نقدم لكم حصة الفهامة. هنا في عين المكان، هنا ها البقرة تاعنا بالعقل، بارك الله فيك. ها البقرة تاعنا على صباح ربي يبكروا في رمضان على 9:30 هابطين يشيبوا شبعتهم، وال10 يدخلوا ويحلبون 10 لترات وندفعوا الأوضار والبركة في القليل. هادو البقرات تاعنا هابطين يسولاجيو شوية على صباح ربي. بقرات قلقو دارت لهم la crise économique، اتحركي شوية بارك الله فيك. صحابك مسلو بركيني بلا تخوسيف تبع الخامجه تاعكم هادي. وصلنا عين المكان، بقرات هابطين للشعبه. شوفوا الخضر الله يبارك، ها الخضار ساعة ويشبعوا ويجوا مروحين سليمة ولتحت متفاهمين. تلاقاو في عين المكان في دوار الهنا، باغي لهنا رواحنا يعني. هاني وصلنا، البقرات تاعنا جابوا شبعتهم مروحين يشربوا، ها مروحين يشربوا ميها يبوطوا ومن بعد نحلبوهم وندفعوا الحليب وفيها بركة. هذا مكان، هذا كل يوم في رمضان هكا، يوميا يوميا ديما هك. على كل حال، وعلى كل حال شاركتوا بكاميرا مخفية، وبارك الله فيكم وصحة بعد الفطور. صح.